السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشوف مع بعض برامج المحاكاة اللي ممكن نستخدمها مع الأردوينو. حنشوف برنامجين أو بالأصح برنامج وموقع. الموقع هو تينكركاد والبرنامج هو بروتس. إيش هي هذه البرامج وإيش فايدتها بالضبط؟ برامج المحاكاة أو السيموليشن باختصار تسوي لي معمل افتراضي عشان أجرب الدوائر الإلكترونية، يعني توفر لي مجموعة من القطع وتتيح لي برمجتها وتوصيلها واختبار الدائرة، فأقدر أتأكد إنه الكود حقي أو برنامجي شغال بشكل صحيح. بالإضافة تعتبر أحد الخيارات الممتازة لو ما عندي أردوينو حقيقي وفي نفس الوقت أبغى أتعلم. لكن هذه البرامج ما رح تظهر المشاكل الفيزيائية اللي تبان وقت التوصيل. إيش أقصد بالمشاكل الفيزيائية؟ ممكن تكون راجعة لسرعة قراءة الكود والديلي أو التأخير مو متظبط، أو ما تكون في موافقة بين تنفيذ الأوامر وبين الاستجابة الخارجية أي استجابة الحساسات. إيش يعني ذا الكلام؟ فرضاً عندي كود فيه 20 سطر. أول سطر يشيك على حالة الزر أو البوش بوتن، لو كان مضغوط ينفذ حاجة معينة، ولو كان مو مضغوط ينفذ شيء تاني. فأنا جيت ضغط على الزر وصادف إني ضغطت في وقت غلط، والأردوينو كان ينفذ أسطر أخرى. فلما جاء وقت قراية سطر التشييك على الحالة لقى الزر مو مضغوط وكمل على ذا الأساس وما فهمني، يعني كأني ما ضغط. وفي مشكلة شهيرة متعلقة بالبوش بوتن اسمها باونسينج، إنه الزر يقعد يتذبذب قبل ما يثبت على قيمة. أيا كان، خلونا نبدأ في السيموليشن. طيب خلونا نبدأ ببرنامج بسيط نكتبه على الأردوينو. في البداية رح أعرف متغير اسمه LED على الرجل رقم 8، وراح أعرف متغير تاني اسمه button على الرجل رقم 2. في السيت اب فانكشن أقول إنه ال LED هذه output، وأقول إنه البوتون هذه input. بعدين راح أعرف متغير تاني اسمه button state، وأجي عند اللوب فانكشن وأقول إنه هذه البوتون state تساوي digital read للبوتون، يعني حالة البوتون. بعدين نقول if statement، لو كانت البوتون state تساوي high، يعني ضغط على البوش بوتون، الديجيتال رايت حيكون للليد حيكون هاي، معناته الليد حيكون شغال، else أخلي الليد below أو مطفي. دحين نروح على موقع تينكركاد، نكتب في جوجل تينكركاد. بالنسبة لي طلعت لي هذه الصفحة وسجل لي الدخول تلقائيا. طيب نروح لجزئية السيركت، بعدين نسوي على create new circuit. دحين نختار قطع من جزئية الكومبوننت، نبغى الأردوينو، وكمان نحتاج بريد بورد. دحين نحتاج LED، مقاومة لل LED عشان ما تنحرق. راح أغير قيمتها أخليها 220 أوم. راح أحتاج مقاومة تانية للبوش بوتن وأبغاها 10 كيلو أوم، وأحط البوش بوتن. الآن نوصل الدائرة، أخذ ال LED والمقاومة حقتها، راح أشقلب المقاومة. لما شقلبتها أتوصل الطرف الموجب بال LED على المقاومة. دحين ناخذ الطرف الثاني من المقاومة نوصله ب8، الطرف السالب من ال LED على الجراوند. ناخذ البوش بوتون نحطه بهذه الطريقة. لو حطيناه زي كذا معناته الخطين اللي فوق واللي تحت اتوصلوا مع بعض. حناخذ جزء من البوش بوتون نوصله ب5 فولت في الأردوينو. راح أغير لون السلك وخليه أحمر. الطرف الثاني من البوش بوتون نوصله على بين رقم 2 زي ما كتبناه في الكود، وأبغى أغير لون السلك وأخليه برتقالي. ناخذ المقاومة ونوصله بنفس الطرف اللي وصلناه على البن، خلي المقاومة على الجراوند. ناخذ الجراوند ونوصله بالجي ان دي في الأردوينو. طيب دحين ناخذ الكود وننسخه ونحطه في نفس جزئية الكود في التينكركاد. عندنا 3 خيارات، يا إما ببلوكس أو ببلوكس ويوريني التكست حقه، بس اللي نعرفه التكست. نحط الكود اللي كتبناه ونسوي start simulation. خلاص دحين نخفي جزئية الكود ونضغط عليها، نعلق على البوش بوتون ويشتغل ال LED، ولما أسيب ينطفي وزي كذا. الآن نجي على البروتس. في البداية راح أسوي new project، راح أغير اسمه وأخلي LED_sensor، ونختار المكان اللي نبغى نحفظ فيه.
دحين هنا بس نغير ونسوي create a schematic ونخليه default والباقي ما نغيره. طيب في جزئية الديفايسز أضغط على البي وأكتب أردوينو. لما كتبت ما طلع لي حاجة معناته لازم نضيف مكتبة. ده الموقع يوفر مكتبة للأردوينو البروتوس 7 و8. النسخة اللي معايا 8 فحيشتغل معاه. ننزل تحت ونحمل الزيب فايل حق اللايبراري، نفتح الفولدر ونسوي extract. هذه هي الملفات حقت اللايبراري. كيف نضيفه على البروتوس؟ في البداية راح أفتح الإعدادات عشان أظهر الملفات المخفية. المفروض كده طلع لي. دحين أروح على السي وندور على شيء اسمه program data وندور على اللاب سنتر إلكترونيكس، بعدين بروتوس ومجلد اللايبراري. خلاص دحين حنضيف المكتبة الخاصة بالأردوينو، ننسخها ونحطها في اللايبراري حقت البروتوس ونقفل كل حاجة. دحين نفتح البروتوس من جديد. خلونا نفتح البروجكت اللي سويناه فنسوي open project. طيب نروح على devices ونضغط على البي ونكتب أردوينو والمفروض يطلع لنا دبل كليك ويروح للليست حقت الديفايسز. كتبت LED وأبغاها حمراء وريزيستر، دبل كليك. كمان آخر شيء البوش بوتون، نكتب بوش نكتب بوتون يطلع لنا هذا شكله. خلاص دحين حنقفل ونبدأ نوصل. ناخد الأردوينو، ناخد LED ونحطه هنا بمقاومة. خلونا نكبر هذا الشيء شوية. حنغير قيمة المقاومة ل220 أوم ونشقلبها. حنوصلهم مع بعض، الجزء الموجب من ال LED على بين رقم 8 والسالب على المقاومة، ونحتاج جراوند. نروح للتيرمينالز حنحصل جراوند نحطه تحت. نروح على devices وناخد push button نحطه هنا. خلونا نزحف هذه الأشياء شوية ونزحف البوش بوتون. حنوصل طرف من البوش بوتون على بين رقم 2 وناخد مقاومة ونحطها هنا. قيمة المقاومة 10K فنسيبها زي ما هي، ونوصل طرف من المقاومة على البوش بوتون والطرف الثاني على الجراوند، نفس الجراوند اللي استعملناه. الطرف الثاني من البوش بوتون المفروض نوصله ب 5 فولت، فنروح على التيرمينالز ونختار باور ونوصلهم مع بعض. كده خلصنا. الآن نروح على الكود اللي كتبناه في الأردوينو ونسويه verify. بعد ما يخلص حندور على الهكسا فايل فين مكانه. دحين ننسخ الباث كامل ونروح على البروتوس، دبل كليك على الأردوينو عند البروجرام فايل، نحط الباث ونسوي اوكي. بعدين نسوي رن من تحت. ايش المفروض؟ دحين نعلق على البوش بوتون، اللمبة تولع، لما نسيب اللمبة تطفي. بكده خلصنا كيف نسوي سيموليشن للأردوينو. الروابط المهمة موجودة على صندوق الوصف، وإلى اللقاء.